كثير من الناس يظنون أن المسلمين في الأندلس هم القادمون. هذا من الأباطيل. أن أهل المغرب هم أهل الأندلس، هم المسلمين في الأندلس، أي أهل البلاد، يعني يوجد ما أسلم. ولكن هذا العبد الفقير لله، هذا الموضوع سنة كاملة ليل نهار أدرس فيه. طبعا جردت أكبر من القراءة، جردت جميع الكتب الأندلسية من جديد، خاصة كتب الأعلام. لماذا؟ أولا وجدت أن جميع المؤلفين، كلامي عن الأندلس، المؤلفين في الأندلس ما مهتمين أنه إذا اسم عالم ويعرفون أصله ليس إسلامي، يعني أسلم نصراني أو يهودي، ما يقولون. وظني تحت تعليلي أنه لأن دخول الإسلام لمن يراه ويفهمه مسألة طبيعية ما تحتاج إلى أن يبرز. لكن أنا كيف الآن أهتدي إلى نماذج من النصارى يعني أنه أصلهم نصراني وأسلم؟ فأنا خلال هذه السنة جمعت قرابة 40 عالم أصله نصراني أو يهودي، طبعا كله بالمصادر. لكن كيف أنا عرفت؟ فقط لأن باقي في آخر اسمه في اللقب ما يدل على ذلك. مثلا ينتهي ابن الرومية، ابن القوطية، ابن برذيل مثلا، وهكذا ابن فيليب مثلا، يوليان. وهنا مسألة مهمة. يوليان تعرفون كان حاكم سبتة من قبل القوط. جميع حملات الفتح